المشهد الأول: زرازير تتوضى بنور وتصلي جماعة بنخلة الجيران وتنز الشمس، ويجي بيلرسوت يسحل روحه من كثر التعب ويحاكي روحه اش صار بيك هيج توصل حالتك اليوم أمس. يدندن الروح شطر ما ينفهم، ويعثر بنهته ويحنحن صوته ويخوف الطيور اللي على العثق، الزرازير تطشر بالسما ويبدي الفيلم وينكتب عالشاشة جيم. الأسامي اللي تملي التصوير ما بيهم عرف، بس بالنهاية بين غوسين انكتب عبد الأمير. المشهد الثاني: السايغ يدفع الكاسيت وتزوع المسجل، يحمق يقل المسافر من شبح حظ الفقير. عود مثل الناس هم حبيت اخلي لك غنى، مدري وفقك مدري وفقي مدري هي مسودنة. ويدفع الكاسيت ويضحك وتشتغل بشربتكم رويت الوشوان العطش كاتني، بالحامض حلو تفض وشوان المحب وش. المشهد الثالث: عجوز من تشوف الكاميرا تنطي ظهرها وتعدل بشيلتها وتمشي العرق، تلتفت وتشمل الشاشة سمار وضحكة وقلادة سكك، تجاوب اللي يسألها عن السيف وأوضاع المحمرة تقول له خير يما خير من الله خير، وتنحني الدور الزبيل اللي يمها وتمد ايدها التعبانة صوب الكاميرا وتفض على الدنيا رطب برح وكعك. المشهد الرابع: طفل من ورا الجامة يباوع داخل الدكان للتلفاز ويتاني النتيجة، يندعي الفولاذ يغلب من ملامح وجهه بين، من سمار خدوده، من كشخاته بهدوم العتيجة. المشهد الخامس: غروب، الزرازير تعنى لنخلة الجيران بس بلا جناح، سايغ التاكسي يريد العجوز الطفل والشاغول كلها ترد لأهلها، وينتهي فيلم الجنوب.